السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في وصفه اليوم جبت لكم واحد لابريوش اللي كتوجد بواحد المقادير موجوده في اي دار، سهله وخفيفه، كتوجد دغيا. على بركه الله غادي نحتاجو نص كاس ديال السكر سنيده، كاس لاروب ديال الزيت، ممكن ديروا زيت وزبده اللي كيبغي المذاق ديال الزبده، واللي كيبغي لابريوش خفيفه يعني ما ميدماش بزاف يستعمل غير الزيت. عندي هنا كاس ديال الحليب دافي، واحد البيضه، 90 غرام اولا معلقه صغيره ديال الملحه، وعندي معلقه كبيره ديال الخميره الخبز ولا 100 غرام، وعندي واحد سكر فاني، واحد لوفر شيميك، و 350 غرام ديال لافارين نوعيه جيده. الوغ بالنسبه للطريقه، اول حاجه غادي ندير هو انني غناخذ هذا الحليب هذا، غنزيد ليه هذا السكر، وغنزيد لو سكر فانيي، وغادي ندير الخميره، غنزيد عليهم واحد الكاس ديال الدقيق باش ندير يعني مرحله ديال التخمير الاولى. فوالا نخلط هاد الحليب والخميره، غنزيد ليهم هاد الكاس ديال الدقيق، ساهله هاد لابريوش هادي، ما كتاخذش وقت بزاف، ما فيهاش مكونات كثيره. حتى الحشوه اللي غادي نستعملوها اولا يعني شنو غادي نديرو فيها ماشي شي حاجه اللي هي معقده. نقدروا نستعملوا لا كونفيتور، نقدروا نستعملوا فرomاج، نقدروا نستعملوا شوكولا. صافي دابا غادي نخلي هذا الخليط ديالي يخمر على الاقل واحد 15 دقيقه. دابا كاينه الحراره يعني غادي يخمر معنا دغيا، ومن طبيعه الحال لازم اننا نغطيوه بالفيلم اليمونتير. منين غادي يخمر غادي نعاودو نتلاقاو باش غادي نشوفوا يعني المراحل المواليه. صافي غنخليه 15 دقيقه ونعاودو نتلاقاو. فوالا دابا من بعد ما خمرت لينا هاد الخليط هذا، غادي نزولو هاد السلوفان. الوغ شفتوا يعني منين تيخمر تيبدا يعقد، غادي نخرجوا منه الغاز. فوالا نزيدو داك الزيت، البيض، وندير هاد الملحه، لا لوفر شيميك حتى هي. صافي وغادي نخلط هاد العناصر مزيانين حتى يدخلوا مع بعضياتهم. فوالا دونك ولا عندي بحال الخليط ديال الكيك. دابا غادي نبدا نزيد طحين شويه بشويه. قلنا عندنا 350 غرام، درنا منها في الاول باش خمرنا يعني الخميره. صافي غادي نخلط، يقدر ياخذ معكم 350 غرام حتى ل 400 غرام يعني على حسب لا فارين اللي كتستعملوا. ما كيديباسيش 400 غرام. الا كانت العجينه الدقيق عفوا ما كيشربش غادي ياخذ معكم 400 غرام، الا كان كيشرب فراه غادي ياخذ معكم 350.
الوغ السر ديال هاد لابريوش هو انها يعني العجينه ديالو خفيفه، داكشي علاش كيجي لذيذ لذيذ ما تشبعوش منه. الوغ دابا غادي نحيد الفوي ونستعمل غير يديا باش نعرف القياس ديال لا فارين. نزيد شويه د لا فارين صافي. العجينه ديالو قلنا كتكون خفيفه. دابا منين غادي نديروا له عاود هاد لا فارين غادي نخليوه عاوتاني يخمر. بالنسبه للطريقه ديال التخمار انا كنفضل انني نخشيه واحد نص ساعه في الثلاجه، يخمر واحد نص ساعه في الثلاجه، من بعد كنخرجو باش كيكمل الخميره ديالو على برا. الوغ فوالا نزيدو هذا اللي بقى لينا صافي. انا ما غاديش نزيد الطحين، دونك خدا معايا 350 غرام، لان مازال من غادي نيطاليو العجينه ديالنا باش نفورميو لا بريوش غادي يعني نستعنوا بالطحين، فهذا ما كيخصناش نديروها قاصحه. صافي كتجي بحال هكا العجينه ديالو كتبقى بحال هكا صافي. دابا انا غادي نغطيه ونخليه يخمر ونعاودو نتلاقاو باش نصاوبو لا بريوش ديالنا. فوالا من بعد ما خمر لينا هاد البريوش هذا كيتضاعف الحجم ديالو كيف ما كتشوفوا. الوغ لو بلان دو طرافاي بيان سور عندي نقي، غادي ندير فوق منه لا فارين لاننا ما درناش لا فارين العجينه عندنا خفيفه غادي تلتصق. غادي ندير واحد شويه ديال الزيت في يدي غير باش نخرج هاد العجينه ديالي. فوالا صافي غادي نقادها غنقسمها على جوج حيت غادي ندير يعني دو بودان اللي غادي نضفرهم من بعد. فوالا من بعد غادي نبدا نطلقها بالدلاك كنطلقوهاش رقيقه بزاف وماشي غليظه بزاف. العجينه ديالو خفيفه الصراحه تيجي غزال. فوالا شفتوا يعني العجينه عاطيه الطوع كيف ما كندوروها كدور معانا. فوالا من بعد ما طلقت العجينه على هذا الشكل هذا عندي هنايا لا كونفيتور ديال لا فريز ماشي بزاف، واحد المعلقه كبيره ونص اولا جوج معالق ماكسيموم باش ما يكونش عندنا لا بريوش حلوه بزاف. فوالا غنيطاليها وغادي ندير فوق منها هاد لو ميلونج هذا اللي فيه واحد شويه ديال الزبيب واحد شويه ديال لي فروي كونفي وفيه هذاك اللوز مهرمش يعني مقلي ومهرمش باش يعطينا لو كروكون. وغادي نلويها بوغ افوار واحد لو بودان. غادي نبدا نلوي فيها على هذا الشكل هذا بلا ما نورك عليها باش نخلي فيها الهواء لداخل باش كتجيني لا بريوش خفيفه. فوالا العجينه ديالو خفيفه ورطيبه. صافي على هذا الشكل هذا
وغادي نسدها من هنايا. غادي ندير نفس العمليه لا دوزيام بارتي ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غادي نلويو هاد لا بريوش. فوالا من بعد ما لويتهم دونك على هاد الشكل هذا كيكونوا مقادين لي دو بودان. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غنزلهم هكا بالطول فوالا، وغادي نبدا نلوي فيهم على هاد الطريقه هذه. كنحاولوا اننا ما نخليوش ديك لا كونفيتور على برا. فوالا، وعندي هنايا لو مولا كيك اللي دايره فيه الزبده. خصنا ضروري يكون بوغي افاريني باش ما تلصقش لينا لا بريوش. كندهنو بالزبده مزيان. فوالا، انا استعملت يديا باسكو عجزت نجيب البانسو، سي با غراف. صافي، وغادي ندير لا فارين. فوالا، دابا غنهز هاد لا بريوش ديالي وغنزلها في لو مول. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ غادي نغطيها ونخليها حتى تخمر، عاد غادي نطيبوها على فران يعني سخون 180 درجه، وبيان سور كنقصوا عليها شويه حتى ل 120 باش طيب لنا من برا ومن الداخل. فوالا لا بريوش ديالنا ها هي خمرات كيف ما كتشوفوا. دابا عندي هنايا الصفر بيضه درتو مع الكاكاو ودرت فيه شويه ديال الحليب باش يعني باش يجيني مطلوق. غادي ندهن به لا بريوش ديالي من الوجه، وغادي ندهنو يعني بشويه باش ما نطفيوهاش اولا باش ما تنزلش لينا لا بريوش ديالنا. صافي غادي ندهنها هكا. اللي بغى يدير نيسكافي يدير نيسكافي، انا جو بريفير ندير الكاكاو. صافي وغادي ندهنها كامله. غندير ليها بحكم انني درت الكاكاو يعني اللون ديالو مغلوق، فمن التزيين الفوق غادي ندير ليها جنجلان ابيض. ممكن ديروا لوز افيلي اولا كونكاسي، ديروا البافو، المهم تزيين كيبقى لكم، اولا تخليوها يعني مدهونه غير بالبيض ماشي مشكل. فوالا، الصراحه كيجي لذيذ. صافي غادي ندهنها كامله. الفران ديالي كيف ما قلت لكم قبيلات راه كيسخن على 180. منين غادي ندخل لا بريوش غادي نقصلو شي شويه باش طيب ليا يعني من برا ومن الداخل وتجي مفشفشه وخفيفه. انا هاد لابارتي هادي ديال التلقيه جاتني بقات لي شويه هابطه، مي سي با غراف غادي تنفخ منين غادي طيب. فوالا، كنحاول انني يعني ندهنها مزيان. فوالا، على هذا الشكل هذا. صافي، وعندي هنايا جنجلان ابيض غادي نديرو من الفوق. بالنسبه للتزيين دائما كنقول لكم يعني غير افكار، نتوما تزينوا بالموجود. بي فوالا، لا بريوش ديالنا غتدخل طيب ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش كتجي. فوالا، حنا عاودنا تلاقينا من بعد ما طابت البريوش ديالنا. انا اكتفيت بهذا التزيين. ممكن اننا نديرو نسوبودريو لو سكر غلاس، سوف كو انا ما كنبغيش الحلاوه بزاف، سي بور سا خليتها بحال هكا. الحلاوه كتجي يعني على قدها. اللي بغى يزيد الحلاوه يزيد كونفيتور يزيد شي حاجه، ولكن انا جو بريفير نخليها هكا. فوالا، ها هي كيف جات، مازال سخونه، جات مفشفشه. صوت الكويس ديال اتاي
باش ندير الكوتي ديالي. غادي نقطع معكم واحد الطرف باش نوريكم الداخل ديالها كيفاش كيجي. فوالا مازال فاش كتزيد تبرد كتزيد تلداد. فوالا شفتيو كيفاش كتجي مروليه من الداخل بهذيك لا كونفيتور وداك لي فروي اللي درنا، لي فروي كونفي مع الزبيب واللوز مهرمش. ونتمنى ان الوصفه تكون عجباتكم، وكيف ديما الا عجبتكم لا بريوش ديال اليوم نوبليي با انكم تبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم، وبسلامه عليكم.